السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. عواشركم مبروكه والله يدخلينا بالصحه والهنا وباش ما تمنينا بالصلوات وبالدعوات والله يرفع لنا هذا الوباء يا ربي. وبغيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو ديال الزلابيه. فراني تعطلت شويه ما لحقتش الفيديو، راني الصراحه درتو السبت الفايته. يلا شوفوا معايا حتى الاخير ونتمنى ينال اعجابكم، وما تنساوش ديروا لايك، تابوناو، خليوا لي كومونتير محفز مع القلوبه، وكنبغيكم بزاف. هنا عندنا نص كاس ديال زيت المائده خلطناها مع نص كاس ديال الزبده ذوبناها ديجا، وهنا عندنا الماء زهر مع الزعفران. هنايا الخل درنا 2 معالق كبار. هنا عندنا حبه الحلاوه، غرفه ديال النافع، نتاع القرفه. هنا عندنا كيلو ديال الدقيق عادي اللي كان نطيبوه فيه في العاده ديال المنزل. المهم غادي نضيفو معاه كما قلت لكم نص كاس ديال الزيت المائده مع نص كاس ديال الزبده ديال سريعه الذوبان، وغادي نضيفو هنايا دائما كنضيفو في الوسط ديال الدقيق، وعاد كنبقاو نبسو العجين ديالنا. من بعد ما كنخلطوا الخليط ديالنا مزيان وكنبسوا الخليط، دابا غادي نضيفوا معاه المكونات الاخرين. نسيت ما قلت لكم تضيفوا حتى كاس ديال جنجلان مطحون ومقلي، ومن بعد غادي نضيفوا كاس ديال اللوز حتى هو مقلي ومطحون. وإلا ما كانش عندكم اللوز تقدروا تضيفوا القوقعه حتى هو مزيان يقليوه باش تشيلوا هذيك المروريه ديال نتاع اللوز. المهم كتخلطوه مزيان كتبسوه بحال هكا. هاد الطريقه سهله بزاف، يمكن يديرها اي واحد، كل واحد طريقه ديالو وكيفاش كيبسوا العجينه ديالهم وكيفاش كيعجنوا العجينه ديالهم. كما شفتوا دابا كنبسوا عادي جدا بهاد الطريقه سهله جدا. كنبقى نضل هكا حتى كنشوف بلي الدقيق كاع تخلطوا ودمجوا كاع الخليط ديالنا. عاد كنضيف الماء وكنجمع العجين ديالي، وغادي نحصلوا على العجين قاصح ماشي رطب، باش منين نشكلوا الزلابيه ديالنا ما تقطعش. نديرو بيضه غير صفر بيض نضيفو هنايا. غادي نديرو معاه 2 معالق ديال الخل، 2 معالق هكا، 2 معالق ديال الخل حتى 3 معالق. خلطنا الماء الزهر مع الزعفران، نص معلقه نتاع زعفران باش كيعطينا اللون ديالو ذهبي العجينه ديالنا. كنبقاو نبسو العجينه ديالنا بهذه الطريقه ونعجنوها. من بعد ما كنبسوها مزيان وعاد من بعد كندلكوا العجينه مزيان باش كنحصلوا على خليط والعجينه اللي متماسكه وما تكونش قاصح، عفوا ما تكونش رطبه بزاف باش ما تقطعناش منين نكونوا كنشكلوا الزلابيه ديالنا. فانا زدت تقريبا نص كاس الماء مع شويه ديال الزعفران. كما قلت لكم ما قدنيش، شفت بلي العجينه ديالي ما عطيتش داك اللون اللي بغيت، فزدت شويه ديال الزعفران مع الماء.
كما كتلاحظوا هنايا كنعجن عادي بحال راني نعجن الخبز، يعني كندلك مزيان العجين. راكم عارفين هاد العجين خصوصا ديال الزلابيه كيكون يعني قاصح ومن نفس الوقت ما كيتجمعش بسرعه. داكشي علاش كنحاول نجمع وما يبقاليش يعني كنحصل على عجينه متماسكه وزوينه وفي ساعه يعني كتسرح لي في التدلاك وفي باش كتخرج لي زوينه. وهكا يعني كندلك عادي وكنبقى نستمر نفس التدليك نفس التجميع ديال العجينه، يعني ما كاينش شي اختلاف. حتى كنحصلوا على هذا القوام كما كتشوفوا، يعني قاصحه. كنسالي يعني تلكو وكنشوفها يعني العجينه متماسكه. دابا غادي نخليها ترتاح واحد شويه، واحد الربع ساعه. غادي نغطيها بالمكه غذائيه ولا سلوفان اللي كان عندكم متوجد. المهم خليتها هكا ربع ساعه ومن بعد غادي ندلكها واحد شويه وغادي نوريكم طريقه كيفاش غادي نقسم العجينه. دابا رتحت لنا ربع ساعه العجينه. دابا غادي نقسموها على شكل بحال كيما كنديروا في المسمن، نفس الطريقه ديال الزلابيه. المهم كنقسمها بحال هكا يعني عشوائيا، ومن بعد غادي نخليوها في واحد ميكا غذائيه. عادو ندلكوها بالدلاك حتى كنحصلوا على عجين رقيق، وعادو كنجيبو الجراره وكنشكلوا على زلابيه.
يعني نحصلوا على هاد العجينه في هاد الشكل، يعني رقيقه بزاف كما شفتوا. كنبقاو هكا ندلكوها مزيان حتى ما كيبقاوش هذوك الدرجات كيبانوا. المهم وهكا كنبقاو على هاد العمليه حتى كنساليو كاع الكميه اللي درنا وصافي. من بعد كنقطعوها بالجراره وكنديروا الشكل اللي بغينا. ضروري خصها تجي رقيقه بزاف باش ما كتنفخناش في الزيت ملي نكونوا نطيبوها. كنقطع العجينه على هذا الشكل اللي بغيت كما قلت لكم، وكنقطع هكا بالجراره. كنحيد كاع دوك الجوانب اللي عوجين. المهم ومن بعد كنرسم الشكل اللي زعما اللي غادي ندير بها الزلابيه. غادي نرسم شكل خيط باش كنلويها على صباعي، يعني بلا رشامه بلا والو، غير بالاصابع. كنصايبها هكا. الناس اللي زعما اللي ما كيعرفوش يديروا الشكل ديال الورده ديال الزلابيه فهاد الطريقه سهله بزاف اللي ما كتستقلهمش، يعني نقول. المهم هكا كنلويها على صباعي بحال انا يدي شويه صغيره، احتاجت 4 السبوع. واللي عنده يد كبيره يعني شويه يعني كبيره على يدي يديروا غير 3 الاصابع. وهكا كتبقى يعني سهله بزاف. كتجي بحال الا درتوها في شكل اخر يعني كتجي زوينه وش حاجه اللي سهله بزاف. يعني هاد الشكل صراحه ما خداناش بزاف ديال الوقت، في الساعه صاوبناها صراحه الله ولات زوينه. المهم بحال هكا كنبقاو مستمرين نفس العمليه. كناخذوا 2 ديال الوسطانيين وكنديروا نرسموا على شكل 8 بحال هاد الطريقه. من بعد كناخذوا الجوانب وكنسرحهم بحال هكا. كنتمنى يعجبكم. وصافي كنبقاو هكا مستمرين على نفس الشكل، وكل واحد والطريقه ديالو. فانا وريتكم غير طريقتنا كيفاش درنا، وكنتمنى تعجبكم هاد الطريقه السهله والسريعه. هذه الكميه اللي عطاتنا ديال الزلابيه. كنتمنى تكون نالت اعجابكم هذا الشكل اللي ورينا لكم، ونتمنى تصاوبوها حتى نتوما. فهنايا غادي نطيبوا الزلابيه نتاعنا. قبل ما ضفنا الزلابيه خصنا نكونوا يعني ديجا درنا الزيت في البوطه وشلنا عليها البوطه حتى كنحصلوا على هذا الزيت يعني اللي كتكون مرتفعه.
وعاد من بعد ملي كنضيفو الزلابيه وكنشوفو باللي خدات داك اللون ديالها يعني ذهبي، عاد كنقصو شويه البوطه، كنبقاو مستمرين على هكا حتى كنكملوا الكميه. مباشره يعني ملي كنحيدوها بالزيت كنشفوها بهذيك الزيت، عاد كنديروها في العسل باش كتشرب العسل باش ما كتبقالناش قاصحه. وهادشي اللي كاين، كنتمنى هاد النهار اعجابكم. بعد كنكونوا سالينا هذه هي التقديمه ديال الزلابيه اللي حضرنا. كنتمنى تكون نال اعجابكم، ودرنا لها الجلان محمر. خليكم حتى شي لقطات درنا البريوات ودرنا وريتكم اللقطات نتاع الفيديو الجاي غادي يكون ديال البريوات. غير بغيت نبارطاجي معكم اللقطات تحضيرات رمضان. كنتمنى انها يكون الاعجاب لهذا الفيديو اللي بارطاجيت معكم، وما تنساوش الدعم ديالكم والبارطاج. بارطاجيو كاع الفيديو. ان شاء الله غادي نلوحو هاد الصباح، ان شاء الله غادي نلوح الفيديو. كنتمنى نشوف الناس الاجابات ديالهم والكومنتات ديالكم اللي كتحفزني. وهادشي اللي كاين، وبيزو لكم كبيره، وشكرا الا وصلتوا حتى هاد الفيديو الاخير. كنبغيكم بزاف، وباي باي.